الحمد لله الذي أوجد الخليقة من عدم وأنشأها وقام بأرزاقها وكفاها وأبان لها طريق رشدها وهداها، ومن بفضله على خلاصة اصطفاها وبطاعته تتباهى، وحكم بالطرد والإبعاد على سواها. فسبحان من قسم عطاياه بين عباده، فلا معطي لما منع ولا مانع لنعم أولاها. عز ربا وجل ملكا وتعالى إلها، أحمده سبحانه على نعم لا تتناهى، وأشكره شكر من عرف نعمه فرعاها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، شهادة من عرف معناها وعمل ظاهرا وباطنا بمقتضاها. وأشهد أن سيدنا ونبينا وسندنا محمدا عبده ورسوله، أرسله إلى أمة زاد بالكفر ضناها ولم تبلغ منه مناها. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على حبيبك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه، خير الأمة وأزكاها وأبرها وأتقاها، الذين عضوا على سنته بالنواجذ وتمسكوا بعراها. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فاتقوه في السر والعلانية، واتقوه حيثما كنتم، واتبعوا السيئة الحسنة تمحها، وخالقوا الناس بخلق حسن. إخوة الإيمان، عن سلمان رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان، فقال عليه الصلاة والسلام: يا أيها الناس، قد أظلكم شهر عظيم، شهر مبارك، شهر فيه ليلة خير من 1000 شهر، جعل الله صيامه فريضة وقيام ليله طوعا، من تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواها، ومن أدى فريضة فيه كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواها. وهو شهر الصبر، والصبر ثوابه الجنة، وشهر المواساة، وشهر يزاد فيه رزق المؤمن. من فطر فيه صائما كان له مغفرة لذنوبه وعتق رقبته من النار، وكان له مثل أجره من غير أن ينتقص من أجره شيء. قلنا: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ليس كلنا نجد ما نفطر الصائم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يعطي الله هذا الثواب من فطر صائما على مذقه لبن أو تمرة أو شربة من ماء، ومن أشبع صائما سقاه الله من حوضي شربة لا يظمأ حتى يدخل الجنة. وهو شهر أوله رحمة، وأوسطه مغفرة، وآخره عتق من النار. ومن خفف عن مملوكه غفر الله له وأعتقه من النار. صحيح ابن خزيمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه وتوبوا إليه، إنه كان توابا.